ايد واحدة ما تصفق، يعني لازم وياي واحد يعني. صحيح. جاي ادور لي على عامل وياي. موجود عامل. والله. من هو موجود؟ هو موجود، طلع وياه عادي. جا تمام خوش. ليش اطلع واحد منا منا وما اعرفه؟ انت بعد اخوي وصاحبي واقرب لي. صحيح. ابو علي، هاي قاعك راد ترتيب وايد، وهاي السيج لازم كله شلعه. ايه ابو جاسم حبيبي، قلت لك انا بعد العامل كان من مطلعه غير يساعدني. هذا السلج لازم كله يشلع، لان القاع اريد اكربها. عندك النخل ما منظف، هم اريد ينظفه. عندك السدر كذلك متروسه نبق، اريد يشلعها، يرتب السدر، ينظفها، القاع يساعدني بيها. يقول لك محمد ابو جاسم فرصتك هاي در كله حامل. اي ابو علي، اي والله صحيح، وهاي النخل راد لنا التعديل، وهاي السدرات كلهن حاملات، هم راد لك عامل بيهن.